حتى وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله. وقيل الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس. قل أعوذ برب
قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من